السلام عليكم غالياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحة جيدة. اليوم جيت نشارك معكم روتين خرجه وصفات ان شاء الله تعجبكم وتكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. مرحبا بكم، ان شاء الله الى عجبكم الفيديو تاعي والمحتوى تاعي ما تنساوش البنات ديروا لي j'aime، abonner، متابعه للقناة وبارطاجوا الفيديو مع الحباب والاصدقاء. شوفوا هنا البنات، هذه فاتني المقطع، هذه البارح خرجنا انا و اطفال صغار، صورت لكم هكا مقتطفات في ال jardin. وهنا اليوم الصباح الجمعة، ان شاء الله جمعه مباركة عليكم ان شاء الله. درت الطعام هنا، صورت معكم غير هكا بعض اللقطات تاع الطعام. انا ندير الطعام من فوق، شوفوا الطعام انا نطيبه، ما نطيبهش في الماء، نفوره فوق ال bouillon تاعه. شوفوا هنا البنات كيفاش جا ما شاء الله. ما بغيتش نصور كاع اللقطات، صورت لكم غير مقتطفات. وهنا بغيت نشارك معكم كيكة الحب، كيكة العيد ميلاد ان شاء الله تعجبكم وتكون خفيفة، والله تجي بنينه. هذه الجينواز بثلاث حبات بيض تجي ما شاء الله، دير لك شحال من طبقه. شوفوا هنا البنات، درت ثلاث حبات بيض، درت كاس سكر هذاك تاع ام وليد، درت شوية ملح، وبال batteur نضربوها مليح مليح مليح، ندوبو هذاك السكر حتى يتبدل اللون تاعها يولي ابيض، الخليط يتبدل. من بعد نضيفو الزيت. شوفوا الزيت راني ناقص deux doigts، شوفوا راني نوريكم هكا ناقص deux doigts. تاني نديروه بالتدريج غير بشوية، نكبو ونضربو بال batteur، نكبو ونضربو حتى ندخلو كاع الزيت كامل في الخليط نتاعنا. تجي ما شاء الله البنات هذه الكيكه، سيوها. ما بغيتش انا l'anniversaire تاع الزوج ما بغيتش نشري، قلت نديرها وحدي في الدار وصاي. هنا جبت كاس حليب تاني درته ونزيدو نخلطو مليح. درت هنا تاني مغرف صغيرة la vanille ونخلطو بال batteur. ال batteur كاع ما نستغناوش عليه حتى نديرو الفرينة وحنا نخلطو عفوا بال batteur. هنا 300 غرام فرينه اللي هي زوج كيسان تاع ام وليد وربع، زوج كيسان وربع فرينه في وحده la levure فرفاره ومغرف صغيرة بيكربونات تاني، تعطيها واحد الخفة ما شاء الله، تجي بنينه البنه، تجي بنينه وتجي خفيفة البنات، تجي خفيفة الجينواز تاعنا. هنا نكبو كاع الفرينة نخلطوهم كامل ونكبوهم هنايا، نفرغوهم ونزيدو بال batteur نخلطو مليح مليح. تجي ما شاء الله، هذه دير لكم كمية كبيرة اللي عندها. شوفوا اللي عندها plat كيما تاعي. هنا تاني درت مغرف خل تاني تخفف la génoise تاعنا. شوفوا البنات، هنا اللي عندها plat كيما تاعي تاع ال cuisinière ديرها كامل كيما درتها انا. ما عندكش plat كبير ديري زوج بلاوات، ديري plat من و plat من، المهم يقطعوا لك ربعه. انا عندي cerceau تاع القلب، نتوما شوفوا واش عندكم، كل واحد واش يدير. هذا هو ال plat تاعي راني نوريكم فيه تاع ال cuisinière تاعي. شوفوا هنا فرغتها، وباش تجيكم نيشان مستوية حكموا cure-dent ولا هكا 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 كيما راني ندير انا، وخلطوا هكا، من بعد قعدوا تخبطوا فيها مع ال potager باش تجي كامل niveau واحد. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعي ويكون خفيفة ظريفة على قلوبكم ان شاء الله يا ربي. شوفوا هنا البنات كيفاش طابت، كي طابت خرجتها صورتها تاني معكم. وهنايا قطعتها بال cerceau، هذا عندي cerceau هذا تاع القلب، جاتني ربعة مورسويات وبقاو لي les chutes منهم، هادوك درتهم هكا في les verrines صغار وعمرتهم بال crème chantilly وكاع، حتى حاجة ما تتقاس، كل حاجة ناكلوها، كل حاجة ما تقعد. شوفوا هنا البنات راني نوريكم فيكم كيفاش جات. هنايا راني نقلع باش نوريكم كيفاش طابت ما شاء الله. شوفوا وتجي خفيفة خفيفة ريشه. وهنايا شاركت معكم هذيك اللي درتها من الفوق تاني ما شاء الله. شوفوا هنايا صورتها لكم كيفاش جات ما شاء الله. وان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعي ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. السلامة البنات. بنات شوفوا كي قسمتها كيفاش جات ما شاء الله، روعه، قمة الروعة. شكرا البنات، ربي يحفظكم، مع السلامة.